السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نتكلم عن درس 8.2 اللي هو الترايجيومتريك انتجرالز. ترايجيومتريك انتجرال هو عبارة عن التكاملات حق الكوساين والساين تان سيكانت إذا هي تكون هاي باور. فإحنا عندنا نوعين من الترايجيومتريك انتجرالز. أول نوع اللي هو عبارة عن integration high power of sine times high power of cosine، بحيث أن الباور مالينهم اللي هو الأم والأن لازم يكونون greater than 0. وإحنا عندنا هني 3 حالات عشان نكامل الساين والكوساين على حسب الأم والأن. فإذا كانت عندنا الأم odd والأن even، فالأود هو عبارة عن شنو؟ عبارة عن 2k plus 1، عبارة عن مضاعفات الاثنين زائدا 1. أما الإيفن فهو معروف الزوجي اللي هو عبارة عن مضاعفات الاثنين. فإحنا ناخذ الساين لأن هي الباور مالها أود، نفكها نقول هي عبارة عن ساين باور 2k plus 1، فنقول هي نخلي الساين بروحها والساين سكوير باور كي، نشيل الساين سكوير نحط بدالها 1 minus كوساين سكوير من الايدنتيتي هول باور كي تايمز ساين اكس. هاي احنا بنشيلها في الانتجريشن مالنا عشان نسهل علينا عملية الانتجريشن. اما اذا كانت الام even والان odd نسوي نفس الشيء، لكن هني بالنسبة حق الكوساين نفس ما سوينا حق الساين نسوي حق الكوساين. يصير عندنا كوساين سكوير نحط بدالها 1 minus ساين سكوير من الايدنتيتي هول باور كي تايمز كوساين اكس. اما اذا كان اثنيناتهم even فاحنا شو نسوي؟ نعوض نفس الشيء مكان الام والان عن 2k، ناخذ السكوير ندخلها داخل فيصير عندنا ساين سكوير ويصير عندنا كوساين سكوير هول باور كي. فنشيل الساين سكوير نحط بدالها قانون ضعف الزاوية حق الكوساين، فيصير 1 minus كوساين 2x divided by 2 إذا كان حق الساين سكوير. أما إذا كان حق الكوساين سكوير فهو نفس الشيء لكن بالبلس. فهي هاي الخطوات والأشياء كلها عشان تسهل لنا الانتجريشن ونتخلص من الهاي باور. ناخذ مثال وأمثلة توضح لنا هاي الأشياء. أول مثال عندنا تكامل ساين كيوب تايمز ساين تايمز كوساين سكوير. فإحنا ناخذ هاي الساين نفكها نقول هي عبارة عن ساين سكوير اكس تايمز ساين اكس تايمز كوساين سكوير اكس دي اكس. فنشيل الساين سكوير نحط بدالها شنو قلنا 1 minus كوساين سكوير، فبصير لنا integration حق 1 minus كوساين سكوير x times ساين x كوساين سكوير x dx. شو نسوي الحين؟ نوزع هاي على القوسين، نحصل تكامل ساين x كوساين سكوير x minus لما بنوزع هني يصير عندنا ساين اكس كوساين سكوير في كوساين سكوير يعطينا كوساين باور 4 دي اكس. نكمل كل واحد بروحه. هني عبارة عن فانكشن ومشتقاتها بس with minus sign طبعا، وهني نفس الشيء فبيصير لنا minus كوساين كيوب divided by 3. هني عندنا already الماينس فبيكون plus cosine power 5x divided by 5 plus c. الحين عندنا ثاني مثال integration of cosine power 5x dx. هني شو نسوي؟ نفكه نقول هو عبارة عن cosine power 4 x times cosine
x dx. فنقول الكوساين باور 4 هو عبارة عن كوساين سكوير هول باور سكوير. كوساين سكوير x هول باور سكوير. فنشيل الكوساين سكوير نحط بدالها 1 minus ساين سكوير، بيصير لنا integration of 1 minus ساين سكوير x whole times square times cosine x dx. الحين احنا عندنا هاي 1 minus ساين سكوير whole power سكوير. نفك القوس نقول هو عبارة عن integration of 1 minus 2 sine power 4. لا، نقول هو عبارة عن 2 sine سكوير. نشيل الفور نحط بدالها الساين سكوير، ساين سكوير اكس. الحين هني بلس ساين باور 4 اكس، وطبعا هاي كامل مضروب في كوساين اكس دي اكس. فالحين شو نسوي؟ نوزع الكوساين اكس عليهم، بيصير integration of cosine x dx minus 2 integration of sine square x times cosine x dx plus integration of sine power 4x times cosine x dx. نكمل كل واحدة بروحها. تكامل الكوساين ساين اكس، طبعا هاي فانكشن مشتقاتها، فبيصير لنا minus 2 sine power 3x divided by 3 plus نفس الشيء هني عبارة عن فانكشن ومشتقاتها، فبيصير لنا plus sine power 5x divided by 5 plus c. نشوف آخر مثال من هاي النوعية. ناخذ الحين مثال آخر يوضح لنا شلون تكامل الساين والكوساين لما الأسس مالينهم يكونون اثنيناتهم زوجيين. فهني عندنا تكامل ساين سكوير تايمز كوساين باور 4. فهني أول شيء نلاحظ أن الكوساين باور 4 هي عبارة عن كوساين سكوير هول سكوير. فإحنا نشيل الساين سكوير نحط بدالها قانون ضعف الزاوية، فنقول 1 minus cosine 2x divided by 2، والكوساين نفس الشيء نقول 1 plus cosine 2x divided by 2 whole square dx. نطلع 2 و2 برا الانتجريشن، لكن لا ننسى ان هاي 2 هي whole power square تربيع، فهني بيكون 4 times 2 بيعطينا 8، فبنطلعها 1 over 8. فهني بقولنا 1 minus cosine 2x مضروب في هني الثاني بيكون عندنا 1 plus cosine 2x whole square، فنفك السكوير، فبنقول عبارة عن 1 plus 2 cosine 2x plus cosine square حق 2x whole dx. فحنا نضرب ذي الحاد في الحد الثاني عشان ناخذ كل تكامل بروحه ونكامل كل تكامل بروحه. فبنضرب ال1 في كل حد بيعطينا هني 1 plus 2 cosine 2x plus cosine square 2x، وهني نضرب الحين minus cosine 2x في هاي الحد، هني بيصير minus cosine 2x minus 2 cosine square 2x
minus cosine cube 2x whole dx. فالحين نكمل كل واحدة بروحه، لكن قبل ما نكمل لازم نشوف إذا في أي شيء يتجمع أو يختصر نختصرهم. فنلاحظ إن هي عندنا 2 cosine 2x، هني عندنا minus cosine 2x بيعطينا cosine واحدة، هاي الوان تنزل مثل ما هي. فهني يكون عندنا plus cosine 2x، وهني عندنا cosine square 2x، وهني عندنا minus 2 cosine square 2x، فبنطرحها بيعطينا minus cosine square 2x minus cosine cube 2x whole dx. اوكي، الحين نكمل، نقول 1 over 8 تكامل الإكس اللي تكامل الوان اللي هو إكس، خلاص نشيل علامة التكامل. فنقول 1 over 8 نفتح قوس إكس، والكوساين 2x اللي هو تكامل بيصير ساين 2x divided by 2. هني عندنا كوساين سكوير 2x نفس الشيء، نشيل الكوساين سكوير نحط بدالها قانون ضعف الزاوية، فنقدر نقول ماينس تكامل 1 بلس كوساين 4x، لأن إذا كانت كوساين واحدة الزاوية هي عبارة عن بس x بيعطينا 2x، لما يكون عندنا 2x فبيعطينا 4x divided by 2. وهني عندنا ماينس تكامل كوساين كيوب حق 2x dx، طبعا هني dx. الكوساين كيوب بنسوي نفس الشيء ما سوينا في الأمثلة اللي قبل إذا كان عندنا even إذا كان عندنا odd، بس خلنا نكمل هاي بعدين نسوي الكوساين كيوب على صوب. نقول 1 over 8 سامحة 1 over 8 ننزل ال x plus 1 over 2 sin 2x minus x over 2 minus sin 4x divided by، هني already عندنا 2 فاحنا بنقسم على 4 فبصير عندنا 8 minus التكامل حق الكوساين. فحين نسوي تكامل الكوساين بروحه، نقول تكامل كوساين كيوب حق 2x dx. الكوساين كيوب هي عبارة عن كوساين سكوير في كوساين، نقول هي عبارة عن كوساين سكوير 2x في كوساين 2x dx. كوساين سكوير نفس ما سوينا قبل، نفكه تصير 1 plus كوساين 2x divided by 2 مضروب في كوساين 2x dx. التو نطلعها برا تصير 1 over 2، ونوزع الكوساين على الحدين بصير هني عندنا كوساين 2x plus كوساين سكوير 2x dx. فنفس ما سوينا مساوعة كوساين 2x بيعطينا ساين 2x divided by 2، والكوساين سكوير 2x سويناها من قبل اللي هي طلعت لنا كوهية
طلعت لنا minus x over 2 minus sin 4x over 8 بس لأن هني كان عندنا minus فهني نفس الشيء بس بيكون بالبلس plus x over 2 plus sin 4x over 8. فحين نكتبهم مكانهم هني ونجمع إذا في نقدر نجمع شيء. فهني بيكون sin 2x over 4 الماينس طبعا sin 2x over 4 minus x over 4 minus sin 4x divided by 8 times 2 which is 16. طبعا هاي كامل أضرب في 1 over 8. حين نشوف إذا فينا شيء نقدر نجمعه. عندنا هني sin 2x over 2 وهني عندنا minus sin 2x over 4 minus x over 2 minus x over 4 وهاي وهاي وعندنا x. في النهاية بيطلع لنا جواب معين عقب التجميع. في هاي المثال نلاحظ ان احنا عندنا integration 10 cube times secant power 4. فهاي secant power 4 هي عبارة عن secant square times secant square. واحدة منهم نشيلها نعوض بدالها الايدنتيتي مالتها والثانية نخليها. فنقول integration 10 cube x في 1 plus 10 square x times secant square x whole dx. ليش خلينا واحدة؟ عشان هاي الواحدة نعرف ان secant square هي مشتقة 10 فعشان نخليها حنا نوزع بيصير 10 cube x times secant square x plus integration 10 power 5 إن هني square وهني cube x secant square x dx. طبعا هني dx. فحين حصل لنا دول مشتقاتها فهني بيكون عندنا 10 power 4 x divided by 4 plus 10 power 6 x divided by 6 plus c. نشوف المثال الثاني. عندنا تكامل 10 power 4 x dx. نفكه نقول هو عبارة عن 10 square x times 10 square x dx. نشيل 10 واحدة نعوض بدالها بالايدنتيتي مالتها. فنقول تساوي integration حق secant square x minus 1 times 10 square x dx. فنوزع ونكامل نقول secant square x times 10 square x dx طبعا minus تكامل 10 square x dx. طبعا هاي تكامل عادي دالة مشتقاتها فهني بنحصل على 10 cube x divided by 3 minus هني 10 square بروحها ما معها مشتقة فنرد مرة ثانية نستخدم الايدنتيتي مالتها. فهني بيكون minus integration secant square x minus 1 whole dx. فهاي عادي 10 نقول 10 cube x تنزل مثل ما هي divided by 3 minus
tan x minus x plus c. فهاي هي طريقة الجيومتريك انتجرالز بنوعينها، سواء كوساين ساين أو تان وسيكن.